السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعدكم ويسعدنا ويحميكم ويحمينا، قولوا امين. كل عام وانتم بخير. رجعنا لكم بحلقة جديدة انه شلون نساوي سمائية، كبة سمائية. عملنا كبة اسفرجلية وهلا حنعمل كبة سمائية كثير سهلة. اخذنا التعليمات من معلمين بحلب وساويناها ونجحت وطيبة وعجبتهم ودعونا، فحنساوي لكم اياها نحن هون وتدعونا ان شاء الله وتساووا بيكم وتعجبكم. سهله كثير، ما بدها شيء، قريبه من الكبه السفرجليه. الكبه السفرجليه عملناها اول وهلا حنعملكم كبه سمائيه. اساسها هي اللحمه بعظامها، هي هلا انا غليتها وقمت الزفره تبعها منها، شايفين شلون؟ هي اللحمه. عندكم السماء هيك بيجي، هاد بودره بيجي هيك سماء بنستخدمه للزعتر وما الى ذلك، او هيك لقيتها بالسوق انا بتركيا دبس السماء، دبس سماء هذا بهيك بيجي. فيا بدكم هاد بودرة او بدكم هاد مثل ما بدكم. انا باذنجان بنقسمها مكعبات صغيرة، ارتيشوكي بنقسمه شقف مربعات، يعني كل وحدة 4 أقسام. بدنا الكبة يلي ساويتها بالكبة السفرجلية، برجيكم شلون بنساويها كمان. هاي انا ساويتها وجاهزة هلا، ونبدأ على بركة الله. هلا اذا بدكم الطريقة العادية 5 كاسات مي تغلوها مع كاسة سماء، بعدين مصفيها بالمصفاية عليها شاشية تبع الجبنة حتى نصفي السماءات من المية. والمية هي بناخذها بنحطها للحمات وبنغلي فيها اللحمة بطريقة البخار إذا عندكم 45 دقيقة لحتى تروح نيفة اللحمة. ومعها بتحطوا 4 معالق كبيرة رب البندورة، معلقة صغيرة نعناع، ونسيت التومات. هاي التومات جبنا لكم اياهم 4 اسنان مهروسين، وملح وفلفل. هلا شو حنبدا نساوي؟ انا عواد ما اساوي هاي بالسماء العادي مع المي، ححط 4 معالق كبار من دبس السماء، 4 معالق رب البندورة، نحط لهم تومات، معلقة صغيرة نعناع، فلفل اسود، والملح حسب الرغبة. ولا مسكر عليها طنجرة، هاي طنجرة بخار، حتى 40-45 دقيقة حتى تروح اللحمة نيفا. وبالوقت هاد برجيكم شلون نساوي الكبايات وبنرجع لكم. والبرغل هاد ناعم، هو كاستين يعني نص كيلو، فححط له كاسة مي سخنة مع البصلات، خليهم يغبوا الطعمة، وفلفل وملح وشوية كمون وبرش الليمون. وبعدين نضغط معهم الطحين واللحمة. بنستخدم ماكينة الكبة أو الفود بروسيسور، يعني مثل الخلاط. وغمضوا عيونكم ولا تبكوها وانتم عم تسووا البصلات. نحط المي سخنة والبصلات، ايديكم تكون نظيفة، ورشة كمون و7 بهارات، ومعلقة صغيرة ملح، فلفل اسود، وبرش ليمونة. بنخليهم هيك شي 10 دقايق، بعدين بنجيب الماكينة. بنحط اللحمات، هاي هبرة، هاي قليلة الدهن، يعني 90% مثلا، عرفت شلون؟ وهي الطحينات. بسم الله الرحمن الرحيم. يكون الجيلاتينة دايرة بالكبة ها عشان ما تشفر، وشك على البراد. هلا طالعنا كبايات البراد، هاي مية ونشا. هاي عندي انا هذا قالب تبع بوظة عشان يكون نفس القياس كلهم، طابة وحدة، فبناخذ منها الوحدة. شايفين شلون؟ نساويها طابة ونسقطها رأسا بالمية اللي فيها ملح. متى ما طفوا لفوق معناتها استوت، متى ما طفوا لفوق على وش المي صاروا. شوفوا شلون صار يطوفوا. هي طلعت لفوق، شايفين؟ هي طلعت خلصت معناتها. نحطها على جنب، اللي بيطلع بناخده. وما بنحطن هدول الكبايات مع الأكلة إلا وتكون جاهزين مشان ناكلها. يعني أخذت شي
3 4 دقائق كل وحده. هلا خلصت، نتبع التعليمات مثل تبعت لكم تبع الطنجره وبننفسها قبل ما نفتحها. هلا نفتحها جيبالكم. هذا بنسقط فيها أرتيشوكي والانجنار والباذنجانات وبنشيل تحتها لشي 20 دقيقة تانية بنحركها. وهي خلصت الأكلة. كبة سمائية. هاي الكبات، هاي اللحمة مع الباذنجان والانجنار أو أرتيشوكي بالسماء. هلا بدنا ناكل، نخلط شوية كبايات وبدنا نسكب بصحن تقديم شوية كبايات مع شوية من السمائية وتصير كبة سمائية ممتازة عالمية. إن شاء الله تجربوها بيتكم تعجبكم تدعونا. لا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.